بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إخواتي متابعيني الكرام، يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. أتمنى لكم السعادة من كل قلبي. الأول قبل ما نبدأ في حاجة، تحية كبيرة جدا للمنتخب السوداني بوصوله لنهائيات أفريقيا وإقصائه لمنتخب غانا. منتخب غانا المنتخب القديم، المنتخب الكبير، البلاك ستارز. منتخب السودان أدى تصفيات قوية. مبروك للمنتخب السوداني وللاعبين وللشعب السوداني. وبما إننا بنبارك للمنتخب وللشعب السوداني، بندعي من كل قلبنا بأن ربنا يحمي الشعب السوداني ويحمي الأرض السودانية اللي غالية جدا على قلوبنا كمصريين وعلى قلوب العرب أجمعين. كمان هارد لك للمنتخب التونسي، خسارته من زامبيا، خسر النهارده، لكن في نفس المجموعه هو خسر المنتخب التونسي وصعد. لكن الشيء الجميل ان المنتخب العربي منتخب جزر القمر هو اللي يصعد اول المجموعه. تحيه لمنتخب جزر القمر اللي بيعمل تصفيات قويه، كمان بيحاول يوصل البطوله اللي فاتت ادى بطوله قويه، بيحاول في تطوير في القرى هناك، فقادر يعمل شكل كويس مع الفريق اللي طالع بره القاره وبيغرد بره السرب. المنتخب المغربي اللي قدر يتفوق النهارده 7-0، ادى مباراه قويه. وليد الرجراجي قادر يعمل تصفيات قويه. فعلا انا شايف انه منتخب المغرب هيبقى من اقوى المنافسين على بطوله افريقيا اللي هتقام في المغرب باذن الله 2025. نرجع بقى نتكلم على المنتخب المصري. بالراحه، خلاص التصفيات بتنتهي وبتخلص بكره بمباراه منتخب مصر امام بتسوانا. المباراه اللي انا اتمنى ان انا اشوف فيها مرموش، واتمنى ان الكابتن حسام، وانا عارف ان شاء الله ان الكابتن حسام هياخد المباراه بجديه، عايز يبروز الصوره النهائيه للصعود، عايز يحافظ على الشكل. منتخب مصر اذا قدر يكسب بكره هيكون من المرات القليله جدا اللي منتخب مصر يوصل لنهائيات افريقيا بدون هزيمه. مازال احنا من اقوى الدفاعات اللي موجوده. اول هدف نتلقاه الهدف اللي تلقناه في المباراه الماضيه، لكن الفرقه واقفه على رجليها. كابتن حسام هيبدا يتحسب له اذا لعب بمحمد ربيعه كمساك تاني جنب حسام عبد المجيد. الولد اللاعب ده المدافع كرته حلوه، قوي، مش بطيء، قادر يتحرك، يبقى منافس قوي مع ربيعه، مع حسام عبد المجيد، مع محمد عبد المنعم. نقدر نطمن بقوه خط الدفاع. اتمنى كمان انه الكابتن حسام يدي فرصه للاثنين، يدي فرصه لمصطفى شوبير اللي بنبارك له على وجوده في القائمه النهائيه لاحسن لاعب داخل القاره، وكمان لعواد. الاثنين يستحقوا وجودهم، والاثنين يستحقوا ان يكونوا موجودين في المباراه شوط وشوط. اتمنى الاثنين لكن الكابتن حسام اذا فضل شوبير ان ياخد ليه كل الحق، واذا فضل عواد برضه ليه كل الحق. الاثنين مستواهم كويس. اتمنى بس ان الاثنين ياخدوا شوط وشوط، انه الاثنين يكونوا موجودين ورجليهم في الملعب. كمان النقطه المهمه، اتمنى ان انا اشوف مرموش. اتمنى مرموش بيأدي بصوره كويسه. من حق الجمهور المصري يستمتع باداء مرموش داخل الملعب، من حقه عشان كمان انت تبقى قصاد فرقته. اديت فرصه لمرموش، عايز ادي فرصه لمصطفى محمد. عايز اشوف الشكل النهائي للفرقه بقوتها على ارضها هتقدر عشان تقدر تكمل في تصفيات كاس العالم. ان شاء الله بعد المباراه هنطلع مع بعض هنتكلم. ان شاء الله الفريق هيبقى واقف على رجله. طاهر يستمر في التألق اللي موجود، يقدر كمان الكابتن حسام يستغله. ابراهيم عادل كمان الكابتن حسام لازم يستغله. تمام، هنا ده اللي انا مستنيه من المباراه. مستني من المباراه اشوف الصوره الاخيره لمجهود الكابتن حسام في التصفيات بشكل فريق يكون واضح المعالم، ونبقى قادرين نبقى فاهمين هو التحركات هتبقى فين. هتبقى حكايه محسوبه قوي للكابتن حسام انه بدا يكتشف محمد ربيعه، وكمان هو طور من اداء محمد حمدي باك شمال بطريقه كويسه جدا. اداؤه المباراه اللي فاتت كان اداء قوي. التطوير اللي بيعمله الكابتن حسام حسن بدا يبان. مبروك للكابتن حسام انه بدا
يتخلى عن الضغط. كابتن حسام كان حاسس انه تحت ضغط، لكن دلوقتي لا، كابتن حسام قادر يثبت. عجبني انه هاني ابو ريده بدأ يبقى فيه تفاهم مع الكابتن، ويبقى الكلام اللي حصل من الكابتن حسام في المؤتمر الصحفي خلاص مرحلة وعدت. وزي يا كابتن حسام لما انت بتطلب من الكابتن هاني ابو ريده انه مرحلة وعدت، وان اللي يهمنا في الاخر هو نجاح الكرة المصرية واسم منتخب مصر، اتمنى ان التقارير اللي جت وقالت ان الكابتن الشناوي بدا يتكلم معاك عشان امام عاشور، وان امام عاشور تشهد الفتره القادمه عودته، اتمنى ان يبقى فعلا انت فاتح باب منتخب مصر لامام. واتمنى ان امام تكون الرساله وصلت، وانه يعرف ان الملعب هو السبيل الوحيد لوصوله مش التصريحات، وانه لو قدر يقدم مستوى قوي تاني زي اللي قدمه قدام العين ان باب المنتخب مفتوح. واحنا بنتكلم عن المنتخبات، ظهرت النهارده التقارير اللي اتكلمت على اصابه اسامه ابو علي مع المنتخب الفلسطيني. الاصابه دي انا عايز اقف عندها لان لسه ما فيش حاجه باينه قوي هي الاصابه نوعها ايه، درجه الاصابه ايه، مده الغياب المناسبه ليها ايه، او اسامه ابو علي هيغيب قد ايه. لكن بالمنظر الطبيعي كده اسامه ابو علي مش هيكون موجود مع النادي الاهلي قصاد الاتحاد. اتمنى هنا المباراه بتاعت الاهلي اللي هي يوم الجمعه في الدوري المصري، اتمنى من كولر طاهر لاعب مهم وطلع واول مره من فتره يحضر معسكر للمنتخب، واذا لعب المباراه الثانيه فيبقى برضه خد مباراتين. اتمنى عشان طاهر ما يتحرقش ويتعرض لاصابه، اتمنى من كولر انه يبدا يدي فرصه واحساس لكهربا انه موجود في الملعب. زي ما طاهر حاسس انه موجود وحاسس انه عايز يستمر، ادي فرصه لكهربا عشان يبقى موجود. في نفس الوقت ابدا بيرسيتاو، ابدا استخدمه مع رضا سليم عشان نحافظ على اللعيبه. حتى لو الاهلي حابب مش يجدد مع بيرسيتاو يبقى قادر يسوقه، ولو عايز برضه يبدا يعير رضا سليم يبقى في فرصه. بس نرجع ان النقطه الاهم ان الاهلي محتاج مهاجم، محتاج راس حربه. هنتكلم على التقارير اللي اتكلمت على محمد شريف. كولر هيوافق على عوده محمد شريف، شرط اساسي انه يكون قصاده مهاجم اجنبي. بس المهم هنا هو لو انت يا كولر مصر على المهاجم اجنبي، معنى كده انك جبت محمد شريف تقعده على الدكه تاني. ومحمد شريف كان بيتحرك وطلع على الدوري السعودي لانه كان قاعد على الدكه، لانك لو كنت بتستخدم محمد الشريف ما كانش محمد شريف طلع على الدوري السعودي. فدي نقطه اتمنى من الكابتن محمد رمضان مع الكابتن محمود الخطيب يكون في نقاش، مش عوده اللاعب. محمد شريف لاعب مهم، وانه الزمالك بيحاول يتفاوض معاه، وانه بيراميدز بيحاول يتفاوض معاه، بس فايده للمنتخب ان ما يجيبش الاهلي، ما يجيبش اللعيبه تبقى بتصدر له مشاكل داخل الفريق. كمان النقطه المهمه قوي انه النادي الاهلي النهارده بيوصل مع كولر بالاتفاق انه يتم التجديد لرامي ربيعه وياسر ابراهيم لمده سنتين. وده يثبت انه من اول السنه، من اول التعاقدات الصيفيه، وانا كنت بقول لكم انه ياسر ابراهيم في مستواه ورامي ربيعه الاثنين مدافعين دوليين، وانه دخول يوسف ايمن معاهم انه كنت انت هتضطر حد تضحي بيه. يمكن مستوى يوسف ايمن اللي ما ظهرش لغايه دلوقتي بمستوى جيد يليق بالنادي الاهلي ساعد النادي الاهلي انه ياخد قرار انه يجدد لرامي ربيعه وياسر ابراهيم لمده موسمين. نتمنى ان اصابه اشرف داري تنتهي خلال ال 15 يوم. اتمنى ان يكون الكشف الطبي كان معمول كويس ليه. اتمنى اشوف وجود اشرف داري. نرجع بقى للقصه المهمه اللي هتفضل مدوخه الناس شويه، زيزو. هل زيزو محتاج 100 مليون؟ هل الزمالك هيوافق؟ هل الاهلي هيخش على صفقه زيزو؟ قلت لكم في الفيديو اللي فات الاهلي مش هيخش على صفقه زيزو، مش عشان زيزو لاعب غير جيد، لا، زيزو يفيد اي فرقه موجود هو فيها. اولا المبالغ الماليه مبالغ كبيره، في صعوبه للنادي الاهلي، ميزانيه الفريق هتبقى ميزانيه صعبه. ما ينفعش انك تجيب زيزو ب 100 مليون او ب 80 مليون وانت بتتفق مع الشناوي على 100 مليون مثلا خلال 3 سنين. هنا الارقام دي هتعمل تفاوت داخل النادي الاهلي. فوجود زيزو في النادي الاهلي ده شيء صعب في الفتره الحاليه، وفي فتره الانتقالات دي بالذات لا، هيبقى الانتقال صعب لوجود زيزو. اتمنى النادي الزمالك ان هو كمان يقدر ياخد القرار بسرعه عشان يبقى هو عارف هيبني قراره زيزو موجود ولا لا.